أسعد الله مساءكم وأهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة. سوف نتحدث فيها عن أحد أمراض الأنف والأذن والحنجرة. في هذا المساء سوف نتكلم عن مرض منتشر في العائلات وفي البيوت وفي العالم أجمعين. سوف نتكلم عن مرض الشخير بوجهيه، حيث أن هذا المرض يعتبر من الأمراض الصامتة، وهو عبارة عن مرض اجتماعي وفي نفس الوقت هو عبارة عن مرض عضوي ينتج عنه مضاعفات خطيرة إذا لم يتم التشخيص والمعالجة في بدايات ومراحل المرض من البداية. نستعرض الآن الصورة رقم 1. نشاهد هون أنه الشخير هو عبارة عن مرض اجتماعي، بحيث أنه يؤثر على الحياة الزوجية، بحيث أنه الإنسان اللي عنده مرض الشخير، الأشخاص اللي حواليه بيعانوا من نمط حياة معين نتيجة لوجود شخير في البيت. قد يكون السبب الزوج، أو قد يكون السبب الزوجة، أو قد يكون الطفل. لكن الشخير نسبته أعلى عند الرجال، حيث أنها تصل النسبة لأكثر من 40% عند الرجال، وتصل النسبة ل 30% عند النساء، وعند الأطفال في السن حوالي أقل من 6 سنوات بصل لمرحلة أكثر من 50%. لذلك مرض الشخير هو مرض موجود في بيوتنا، منتشر بنسب عالية، لا يكاد أن يخلو بيت من هذا المرض. قبل أن ندخل في مرض الشخير، أسبابه، تعريفه، وكيف تشخيصه وطرق الوقاية منه، سوف نتكلم بعض الشيء عن ما هو النوم وما هي أهمية النوم، حيث أن الإنسان الطبيعي ينام حوالي ثلث حياته يقضيها من عمره في النوم، أي بمعدل حوالي 7-8 ساعات نوم. أي إنسان يجب أن يحصل على هذه الفترة من النوم حيث يستطيع أنه يمارس حياته الطبيعية. الآن بعض الناس لا يستطيع أن يمارس حياته الطبيعية لأنه لا يستطيع أن يحصل على نوم طبيعي، بحيث أنه يحصل على مشاكل، يحدث عنده مشاكل كثيرة. من أهم هذه المشاكل أنه الإنسان حكينا عنها، أنه النمط الأولاني اللي هي المعاناة اللي هي اجتماعيا، حيث الإنسان ما بيستطيعش أنه ينخرط في الحياة الطبيعية. الإنسان ما بيستطيع يدخل في النوم الصح، بيحصل في عنده أثناء النوم أنه بيكون نسبة الشخير عالية، نسبة النوم بيكون في عنده تقلبات، بحاول يحرك جسمه من اليمين لليسار، يتقلب على جانبيه عشان يحصل على بوزيشن، وضعية معينة كيف انه الشخص ينام فيها ويحصل على كمية اكسجين عالية. حيث ان الانسان الطبيعي زي ما تكلمت لازم ينام من 6-7 ساعات نوم، يكون مراحل النوم يدخل فيها كلياتها، بحيث أن الإنسان لازم يدخل في مرحلة نوم رقم 1 2 3 4، يكون نسبة الأكسجين فيها تكون فوق 90%. الإنسان اللي ما بينام طبيعي ما بدخل في هذه المراحل الأربعة، بحيث أنه بصير عنده لخبطة في النوم وبنتج عنها المضاعفات. نعم، فالإنسان الطبيعي إذا ما حصل على كمية النوم الكفاية، فإنه سوف بيصحى بالنهار ثاني يوم إنسان بيكون نعسان، تعبان، مرهق، بيكون قابليته على الحياة إنه مش قادر يواصل عمله، حيث بتصل إنه لهذا الشخص إنه ما يستطيع إنه يقود سيارته ويقف على الطريق وينام يأخذ راحة. وبعضهم وصل مرحلة إنه فقد عمله بسبب النوم أثناء العمل، نتيجة أنه عنده عملية اضطراب في النوم. الشخص الطبيعي أو النوم الطبيعي لأي إنسان سبحان الله له فوائد كثيرة، وله نظريات فوائد كثيرة. من أحد الفوائد أنه في خلال النوم الإنسان بصير عنده اللي هي عملية الانتظام الهرموني، أو عملية الهرمون ريجوليشن. يعني أثناء النوم جسم الإنسان بحرق الكالوري الموجودة فيه زيادة، وبصير عملية تنظيم للهرمون في جسمه، وبصير في عنده تنظيم لحرق للكالوري اللي صار فيها تخزين أثناء اليوم. في نفس الوقت بصير في عنده الإنسان تجديد نشاط للنوم وإضافة للخلايا، بصير عنده خزن للخلايا، بصير عندها خزن أكثر للطاقة. فخلال هذا النوم الشخص اللي ما بينام فيه النوم السليم، حكينا انه بصير عنده مضاعفات، انه بصير عنده يصل لمرحله انه يصير عنده اليأس والضعف.
الآن النوم حكينا أنه له بعض الفوائد اللي هي أنه الإنسان يجدد الطاقة ويجدد كمية الكالوري والمخزون الطاقة في جسمه، حيث أن بعض النظريات الحديثة بتحكي أنه الإنسان لما ينام حتى جسمه كمية الحرارة في جسمه بتكون أخف من أثناء الحياة الطبيعية أثناء النوم، وهذا يؤدي أن الإنسان يخزن طاقة أكثر وخزنها، بيصير في عنده زي عملية شحن للبطارية، في ثاني يوم بإمكان الإنسان يستخدمها. نقاط في اتصال، تفضل. فالآن نرجع للموضوع أنه الإنسان إن فوائد النوم حكينا أنه يصير في جسم الإنسان زي ما مبدأ البطارية ريتشارجينج يصير فيها، فالإنسان بيحصل على طاقة جديدة بصير يستطيع أنه يفرغها ثاني مرة. الآن كان في السابق، ولكن من خلال قرن وتقريبا القرن هذا القرن وخلال 30 سنة الماضية جرت أبحاث كثيرة على النوم. كان في السابق يعتقدوا أن النوم هو عبارة عن أنه الإنسان ما في نشاط في الدماغ وأنه كل شيء أنه بيكون في متعطل، ولكن الدراسات الحديثة خلال آخر 30 سنة بتحكي هذا عكس الكلام. النوم هو عبارة عن نشاط للدماغ ونشاط لجسم الإنسان، فهو بصير في عملية الهرمون ريجوليشن بصير في عندنا، في إضافة لهذا أنه الإنسان بصير عنده أنه تقوية لجسم الإنسان. فالإنسان الطبيعي اللي ينام 7 ساعات 8 ساعات حصل عنده حكينا الأشياء هذه كلها التنظيم، لكن في بعض الناس ما بيحصلوا على هذا النوم وبصير عندهم ما يسمى بمرض الشخير. لو عرفنا مرض الشخير هو عبارة عن هو الصوت الناتج عن مرور الهواء في مكان متضيق، مجرى هواء متضيق، قد يكون بالأنف، قد يكون بسقف الحلق، أو قد يكون في الحنجرة، ولكن هو عادة يظهر في المنطقة اللي فيها أكثر أنسجة رخوة، واللي هي عبارة عن منطقة السوفت بلت أو ما نسموها منطقة الحلق الرخو ومنطقة اللهاه. فأثناء النوم بيحصل مرور هواء في هذه المنطقة الضيقة، بنتج عنه اهتزاز لهذه المنطقة اللهاه وسقف الحلق، بنتج عنه ما يسمى بالشخير. فالإنسان اللي حصل على حكينا النوم الطبيعي وما صارش عنده شخير هو صارش عنده هذه المضاعفات، لكن الإنسان اللي صار عنده الشخير وحسب ما عرفناه إنه مرور الهواء في منطقة ضيقة بنتج عنها إنه يصير في عندنا اهتزاز في منطقة سقف الحلق واللهاه. طبعا الشخير قد يكون شدته خفيفة، قد تكون متوسطة أو تكون أكثر. عادة عند الإنسان البالغين بتكون نسبته أخف، لكن كل ما الإنسان كبر في العمر فوق سن 50 فنسبة الشخير بتزيد عنده. الإنسان الطبيعي بدخل عادة في عندنا مرحلتين للنوم أساسيات بسموها Rapid Eye Movement Phase و Non Rapid Eye Movement Phase. في مرحلة Non Rapid Eye Movement Phase عادة بيكون جميع جهاز العضلي في جسم الإنسان في ارتخاء، يعني جميع عضلات بتكون جسم الإنسان فيها ارتخاء ما عدا عضلات الجهاز التنفسي العلوي. فهذه العضلات لازم تكون قوية بحيث أنه الإنسان يقدر يستطيع أنه يتنفس أثناء النوم وما يصيرش فيها ارتخاء. لكن مع تقدم العمر ومع بعض الأمراض راح أذكرها الأسباب بصير عندنا الشخير اللي هو قد يؤدي أنه حتى بعض الحالات أنه الجيران بصير يشكوا من الشخص أنه عندهم شخير وبصير عندنا المضاعفات. الآن الشخير قد يصل إلى مرحلة أنه الإنسان يصير في عنده اللي هو ما يسمى بانحباس النفس أثناء النوم أو ما يسمى بالسليب أبنيا سندروم، وهذا يعتبر من الأمراض الخطيرة ومضاعفاته كثير على جسم الإنسان، بحيث أنها ما بتخلي أي عضو في جسم الإنسان لا تأثر عليه. هي بتأثر على الدماغ، بتأثر على القلب، بتأثر على الشرايين، بتأثر على الأوعية الدموية، بتأثر على النشاط الحيوي للإنسان. فالكتمة هي الجزء الخطير أو هو عبارة عن المرحلة المتقدمة للناس اللي عندهم الشخير، حيث أثبتت الدراسات أنه أكثر من 30% من الأشخاص اللي بيعانوا من الضغط كان السبب الأصلي عندهم هو عبارة عن أنه النوم ما عندهم كان كفاية، وكان عندهم شخير، وكان عندهم انحباس النفس. وكلما زاد أدوية اللي بنعطى للمرضى الضغط، يعني في بعض أمراض الضغط أو مرضى الضغط بأخذوا حوالي من 2 ل 3 أدوية ضغط.
فهذول وجدوا في الدراسات انهم هذول نسبة ان عندهم شخير وعندهم انقطاع نفس بتصل اكثر من 80%. فمرض الشخير وانحباس النفس هو مرض بدخل فيه مشاكل كثيرة، بدخل فيه ارتفاع الضغط، بدخل فيه كمان مشكلة انه بصير في عنا لاحقا اللي هو الانسان يصاب السكري. فاحد اسباب السكري هو الشخير، هو انقطاع النفس أثناء النوم. لأنه الإنسان الطبيعي لازم ينام في نسبة أكسجين معينة، لازم تكون ما تنصل أقل من 90، لازم تكون كمية الأكسجين كفاية أثناء فترة النوم كلياتها، ما يصيرش عنده انقطاع في التنفس ما يسمى سليب أبني، اللي هي قد تتراوح مدتها أكثر من 10 ثواني، وقد تكون بعض الأحيان تتكرر بعض الحالات في بعض المراحل، يعني تتكرر في اليوم حوالي 5 ل10 مرات، ولكن في بعض الأشخاص قد يتكرر عنده ل 40-50 مرة، فهذا يعتبر أكثر سيفيريتي، وهذا الشخص يحتاج إلى أدوات أن نشخص فيه هذا المرض بالسرعة الممكنة، لأنه هذا يعتبر مرض صامت ومرض خطير وبؤدي لمضاعفات على جميع الأجهزة الموجودة في جسم الإنسان، بأثر على الدماغ، بأثر على القلب، على الشرايين، وبزيد كمان نسبة ارتفاع الإنسان بالجلطات القلبية والسكتات الدماغية، ناهيك عن النشاط الاجتماعي اللي بيكون إنسان مش قادر يعمله، النشاط الحيوي، لأنه الإنسان هذا ما نام صحيح، بظله حاول أثناء النهار أنه يعوض النوم، بنام نص ساعة ساعة، برد بصحى ثاني مرة وثالث مرة، فهو عبارة عن مرض صامت، وتشخيصه يجب أن يكون بالطريقة الصح، لأنه في نفس الوقت علاجه لو كان في البداية فهو علاج بسيط جدا، وقد يكون علاج شافي وافي للشخص، والإنسان يعني ينتقل لمرحلة جديدة من الحياة اللي تكون فيها نشاط أكثر، يكون فيها إنه الشخص إنه ما صاب بمشاكل ارتفاع ضغط ولا سكر، وفي نفس الوقت إنه الإنسان ما صار فيش عنده مشاكل. الآن في خلال فترات السنوات الأخيرة بنلاحظ إنه زيادة السمنة في الأردن بشكل خاص وفي الوطن العربي. آخر الدراسات اللي سمعناها أنه النساء الأردن يعتبر من أكثر النساء سمانة، هذا يؤدي إلى ارتفاع نسبة الشخير، لأنه الآن دراسات مربوطة ما بين نسبة الشخير وانقطاع النفس، لأنه من السبب الآخر لحد الآن دراسات في خارج الأردن والداخل الآن ما بتتضح عندنا أنه السبب. قد يكون الشخير انقطاع النفس، ما فيش حرق كالوري، ما فيش تعادل هرموني في جسم الإنسان أدى أنه الشخص يصير ناصح كثير، أو أنه العكس، أنه يصير أنه زيادة السمنة في جسم الإنسان، زيادة كمية الدهن في الرقبة، زيادة حجم اللسان، زيادة تضخم الأنسجة داخل الأنف، أدى أن الإنسان يصير عنده انحباس ويصير في عنده تسكير في مجرى النفس، وأدى أنه يصير عنده دخل في المضاعفات، لأنه الشخص أول ما يدخل في عملية الشخير ويدخل في مضاعفات يصير عنده انقطاع نفس، الشخص مع مرور الأيام راح حالته تزيد سوء، وعمليات أنه نسبة الشخير راح تزيد عنده، وإذا في عنده انحباس نفس إذا ما زادش راح يصير عنده انحباس نفس أكثر وأكثر، وبدخل في المشاكل اللي حكينا عنها، المضاعفات اللي هي قد تكون مضاعفات إنها اجتماعية حياتية، وفي نفس الوقت هي الأمراض العضوية اللي هي حكينا عنها بالقبل. الآن النسب الشخير اللي حكينا عنها الآن هي في ازدياد نتيجة لازدياد السمنة، والأسباب حكينا أنها الآن أهم أسباب في اللي حكينا عنها اللي هي قد تكون أسباب لها علاقة في المجرى التنفسي العلوي، وأسباب ثانية لها علاقة بجسم الإنسان بشكل عام. لكن إذا حكينا إحنا أخذنا تقسيم الأسباب بشكل عام، فالأسباب الشخير عند الأطفال تختلف عن أسباب الشخير عند كبار العمر من النساء والرجال. على سبيل المثال عند الأطفال وما بنشوفه في عادتنا هو عبارة عن مرض كثير بسيط اللي هي تضخم اللوزتين أو ناميات الأنف. نقدر نشوف الصورة رقم 5. فهذول الأطفال بيكون في عندهم عبارة عن تضخم في المنطقة اللي هي موجودة خلف الأنف، اللي هي المنطقة اللي ما يسمى بالأدينويد، هذا عبارة عن أو ما يسمى باللوزة الثالثة. جسم الإنسان بيكون في عندنا من عمر أو يوم لغاية
تقريبا 4 سنوات بيكون عندنا نشاط كثيف في منطقة الجهاز التنفسي العلوي لمنطقة بسموها الولدر رينجز. الولدر رينجز هي عبارة عن 5 مناطق فيها نشاط لمفاوي، اللي هي عبارة عن لوزتين الموجودات في الحلق، اللحمية الموجودة ما يسمى بالأدينويد الموجودة خلف الأنف، وكمان في 2 موجودات على بداية المجرى التنفسي، وواحدة أخرى موجودة على بداية مجرى الأكل. هذا الجهاز الليمفاوي اللي بيكون موجود هذا بيعمل حماية وخط دفاع أولي للإنسان الصغار في العمر، وخاصة بداية أول شهرين. وهذا النشاط في الجهاز الليمفاوي اللي هو بسموه جزء من البي ليمفوسايتس باخذ نشاطه من عمر أول يوم، وبيمتد هذا النشاط والعمل والوظيفة إلها بتزيد أكثر لغاية عمر 2 سنين. لغاية عمر 2 سنين هذا نشاط الجهاز الليمفاوي بتصل لمرحلة اللي هي بسموها البيك. بعد عمر 2 سنين بتصير هذه اللحميات خاصة منطقة الأدينويد اللي هي ما يسموها ناميات الأنف إنها تصير تصغر بالحجم. نأخذ فاصل ونرجع نتواصل إن شاء الله إليكم. قناة كيف الفضائية موسوعة معرفية. الحياة الزوجية، التنمية البشرية، الجمال والموضة، الشباب، الأمومة والطفولة، هاي تيك، الصحة. ولزيارة موقع القناة www.kayfatv.com. أهلا وسهلا فيكم مجددا. طبعا حتى نعالج الطنين لازم نعرف الأسباب، وحتى نعرف الأسباب لازم نأخذ من المريض هيستوري، نأخذ المريض منه السيرة المرضية، ولازم تأخذ السيرة المرضية للشخص بطريقة صح، وتأخذ وقتها اللي هي عادة ما بتتجاوز حوالي أكثر من نص ساعة ل 45 دقيقة من بعض الأسئلة للمريض. كيف إنك أنت بصير عندك الطنين، إيش الأمراض الموجودة عندك، يوصف لنا الطنين كيف، وبعديها بندخل في مرحلة التشخيص. أي إنسان في عنده طنين لازم أي دكتور أنف أذن حنجرة بكل بساطة يفحص الدنين عنده، ويشوف إيش الوضع الدنين عنده، ويفحص الأنف عنده، ويفحص الحلق، ويفحص الرقبة، يفحص أسنانه، يفحص المجرى التنفس اللي عنده العلوي، يفحص شرايين الرقبة الموجودة عنده، يفحص الكوليسترول في جسمه، وفي نفس الوقت يشوف إنه في إيش المريض بأخذه، لأنه في بعض الأدوية نفسها هي بتعمل طنين الأذن، مثل أدوية الأسبرين اللي ما في داعي لها بنسبة كبيرة، مثل أدوية مدر البول، أدوية بعض الهرمونات، أدوية بعض أنواع الضغط. هذه كلها أدوية بتؤدي إنه الإنسان يصير في عنده طنين، ويؤدي يصير عنده إنه الطنين بيزيد مع كل إنسان مع بتقدم بالعمر. فالطنين له أسباب كثيرة، الفحص هو الأساس، زائد اتخاذ إنه الإنسان يأخذ التاريخ المرضي للشخص. يعني وارد يكون السبب يكون سمبل، يعني بسيط جدا، يكون انه الانسان عنده اسنان يكون مغموره او ما يسمى الباكت ويزدم ويشيلهم والطنين يختفي عندنا. وارد يكون عندنا موجود شد عضلي في منطقه المفصل، وارد يكون شد عضلي بالرقبه عنده، وارد يكون في ارتفاع كوليسترول في الدم. فهذا كلها اسباب كثيره. بعد ما الشخص الإنسان يعمل هذه الفحص ويأخذ الشخص دكتور السيرة المرضية ويعمل فحص اللي عنده بالعيادة له، قد يحتاج أن يعمل له فحص اللي هو بسموه فحص ضغط الأذن، فحص مخطط السمع، فحص الريفلكسس تبعات السمع داخل الأذن، شوف إيش مشكلة السمع عنده. في بعض الأشخاص بيكون عندهم تصلب في عظمة الركاب، وهذا بيؤدي إنه يصير عنده طنين في الأذن. فحسب التشخيص الموجود يتم العلاج.
طبعا في بالاضافه لذلك في عندنا احنا اشياء كثير نقدر نستفيد المريض فيها، انه نعطيه انستراكشن معينه بالنسبه لطنين الاذن. وارد ان نعطيه بعض العلاجات عن طريق الميديكيشن، عن طريق الحبوب، عن طريق الثوم اورال تابلت. وارد ان نعطيه كمان اشياء مساعده اخرى. في بعض الحالات بيكون الشخص في عنده ضعف سمع كثير، وارد ان يكون ان نستفيد انه نعمل له نظام سماعات يكون في اخفاء الطنين او ما يسمى بالتينايتس ماسكينج، او نستخدم له بعض الادويه اللي هي راح تكون مفيده وقد نستخدمها لفترات طويله. فالفحص اخذ السيره المرضيه للشخص مهم جدا. الاسباب قد تكون بسيطه جدا اثناء الفحص عند الطبيب، قد يكون فقط هو عباره عن تجمع شمع في قناه الاذن الخارجيه، الدكتور بشيله في العياده خلال 10 دقائق وبتنتهي المشكله كلها. ولكن في نفس الوقت وارد يكون عند الشخص انه موجود عنده في منطقه السي بي انجل او جذع دماغ من داخل، او يكون في عنده لا سمح الله ورم في العصب الثامن ادى انه الشخص يصير عنده تينايتس ويصير في عنده طنين. فالاسباب قد تكون بسيطه، قد تكون متوسطه، قد تكون اسباب تكون داخل الدماغ لوجود اورام لا سمح الله. فالتشخيص السليم اخذ السيره المرضيه، الشخص بصل لحل وبتعالج. لانه ما كان يقال بالسابق انه هذا المرض انه وشيش الاذن تعود عليه، الان بطل حدا يقدر يتعود عليه، وفي موجود له علاج وفي له علاج فعال. وبس لازم الشخص انه يتشخص بطريقه الصح ويلتزم في العلاج وبيصل لمرحله انه ان شاء الله يصل في الشفاء. الان ننتقل للسؤال رقم 2، انه في اورام بالحلق وهذا اورام تتجدد كل 3 سنوات. الآن أورام الحلق عادة أي إنسان عنده صار ورم بالحلق لازم نعرف شو السبب. لازم يتاخذ عينة من أثناء من الحلق ونعرف إنه هذا ورم حميد ولا خبيث. وفي نفس الوقت لازم نشوف وضع الغدد الليمفاوية في الرقبة، ولازم نشوف كمان وضع لا سمح الله إذا كان ورم خبيث في انتشار صار عندنا بالرئتين، صار انتشار بالكبد بالطحال، أو انتشار المرض في العظم. فهذا كلياته بنصل لمرحله ان نعرف هذا المرض ايش بالحلق، نعرف ايش بسموه تي ان ام كلاسيفيكيشن، المريض في اي مرحله من المرض اي ستيج صار موجود، وبناء عليه نعمل خطه العلاج. اي انسان في عنده مرض ورم كان موجود في عنده لازم يتابع في العياده. الان السيناريو او العاده المتبع عندنا بالعيادات الاورام الانف واذن الحنجره انه الشخص عاده لازم ياخذ العلاج الصح بناء على الستيج المرحله اللي وصل فيها من التي ان ام كلاسيفيكيشن. التي اللي هي تيومر قديش حجمها، الان اللي هي قديش السايز للليمف نود موجوده بالرقبه، والام ايش الوضع الرئتين، ايش وضع الكبد، ايش وضع الكلى، ايش وضع الطحال، ايش وضع العظام. فاذا كان واصل لمرحله متقدمه بجوز احنا نحتاج نعمل علاج جراحي نتبعه بكيماوي او اشعه، او اذا كان في البدايه نعمل انه اشعه وكيماوي. اي شخص خضع لهذه العلاجات يجب انه يراجع العياده كل شهر مره، اول بدايه 3 اشهر، كل 3 اشهر لازم يراجع الطبيب المختص، ويفضل يكون طبيب مختص في الانف واذن الحنجره، وحاصل ايضا على اختصاص فرعي في جراحه اورام الراس والعنق، فهذا شيء اساسي. الآن خلال أول شهر براجع عنده، برتابع مع الفحوصات، الشهر الثاني والشهر الثالث. بعد الشهر الثالث بصير يزور الدكتور لمدة كمان كل 3 أشهر لغاية أول سنة. فالسنة الأولى كل 6 أشهر شهر، بعدين كل 3 أشهر 3 أشهر، بعدين السنة اللي بعديها كل 6 أشهر، بعدين السنة الثالثة كل سنة براجع مرة، بحيث انه الانسان عاده اذا مر عليه 2 وما في رجع على الورم بيكون هذه مبشرات ونتائج تكون كويسه. فنرجع نرجع نحكي عن تسكير الانف الخلفي اللي هو ما يسمى باللحميات اللي هي الادينويد. يجب استئصالها لأن الطفل عمره 7 سنوات، اللحمية هذه وارد تأثر على شكل الطفل الخارجي، فبصير عندنا ما يسمى بالادينويد فيس أو وجه اللحمية، بحيث أن منطقة الهار آرتش بصير صغيرة النروينج وبصير عنده عالية، وهذا بيؤدي إلى تشوه في الوجه الأمامي للطفل. فأي طفل عنده سيلان بصير مرحلة يعني حسب من شخص بنشوف العيادة إنه هذا بصل لمرحلة متقدمة. التشخيص بصير عن طريق نعمل أشعة بسيطة اللي هي ما يسمى فحص خلف الأنف بواسطة الأشعة اللي هي الإكس راي سيمبل،
او الان نقدر نعمل شيء ابسط من هيك اللي هو عن طريق فحص بواسطه المنظار بالعياده عن طريق الفايبر اوبتيك الفليكسبل فايبر اوبتيك، ويتم التشخيص. عادة العملية هي بسيطة عن طريق الأنف بالمنظار، مدتها 5 ل 10 دقائق تتجاوز، والطفل بينتهي من المشاكل الأعراض الجانبية تبعت اللحمية. الأشخاص اللي عندهم مشاكل متكررة في تسكير الأنف أساسي لازم نفحصهم في العيادة بواسطة اللي هو عندنا جهاز بنستخدم اللي هو يسموه نيزل سبيكولم. بنفحص بنشوف وتيرة الأنف، بنشوف وضع القرينات الأنف، بنشوف إنه موجود في لحميات في التهاب بالجيوب الأنفية، وبنركز على في بعض الحالات فقد الشم او فقد الشم او فقد الانسان ما يستطيعش انه يتذوق، هذا مربوطين اثنين مع بعض نتيجه لوجود العصب في هذه المنطقه، فوارد يكون عاده في ميكانيكال اوبستراكشن شيء ضاغط على العصب، او قد يكون ناتج عن ان يكون انسان صار في عنده لحميات ضغطت عليه. وارد انه الانسان يكون في عنده صار في عنده طنين في الاذن بعد التنظيف، احتمال انه صار في اصابه لطبله الاذن او ثقب لطبله الاذن، او لا سمح الله صار في انه العظيمات الاذن الثلاثه صار فيهم مشكله، فالشخص بحاجه الى فحص سمع ونفحص من طبيب اذن وحنجره وتنحل المشكله. وارد انه صار في ثقب في الطبله، ولازم انه الشخص انه ينظف دنيه عند دكتور مختص. والان الطرق القديمه اللي هي التنظيف عن طريق الميه زي ما كان في السابق، الان بطل حدا ما مش منصوح فيها في الطرق الحديثه لتنظيف الاذن. الان اي شخص عنده نزيف متكرر من الانف، خاصه لما يكون في عمر الشباب، ويكون في شخص يكون ذكر، عاده احنا بنفكر لا سمح الله يكون في عندنا مشكله ورم في خلف الانف او ما يسمى بالانجوفايبروما، فهذول الاشخاص ضروري نعمل لهم صوره طبقيه لمنطقه خلف الانف ويتعالج الشخص. اسباب النزيف قد تكون موضوعيه بالانف، يكون فيري سمبل، يكون التهاب في منطقه الليتل اريا او المنطقه الاماميه من جدار الانف او منطقه الوتيره، او يكون لا سمح الله ورم شرياني موجود في قاع الدماغ مرتبط مع الدماغ بيؤدي الى يصير عندنا نزيف متكرر. فالصوره الطبقيه ضروريه. اذا كانت كويسه ما عندنا مشكله باخذ الانسان موضعي، وارد يحتاج انه يعطى علاجات بسيطه للانف، وارد يحتاج نعمل له كوي في العياده، او وارد نعمل له كوي في العمليات. وفي نفس الوقت لازم الشخص اذا ما كان عنده مشكله بالانف لازم نتاكد انه وضع الدم عنده سليمه، ما عندوش مشاكل او سيوله زياده في الدم. سعدت في لقائكم في هذا المساء، استودعكم الله واسعد الله اوقاتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.